بهذا ال fight صدق راح اونسك وراح اخليك تكمل المشاهدة للاخير. ركز لي على اخر لاعب شلون شلته. ولا يا محمد يا ولد. والله بطل. شوف شوف. هنا مرة ثانية بشينا على العماير. نوقت الاول وعلى طول بشينا. كفو ليدر. بقى واحد. اقعد حب اقعد. هاي شلون؟ اذا وصلت بالمشاهدة اللي جاي سوي لنا متابعة و like وتعليق من يمك حلو. شباب فضلا وليس امرا اشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. اسطورتي ناس قدامي. الاول نزلته ملك ال close حبي، وهاي اللقطة الجميع واحد. كمل المشاهدة للاخير.